السلام عليكم ورحمة الله. اليوم موضوعنا هو ربط الجوزات لرافع الفولتية اللي حولناه من ماكينة اللحام. هذا ربط الجوزات راح يكون عندنا هنا التوصيل التغذية عن هذا التغذية من هذه الجهة. هاي عندنا هسه احنا راح نستخدم رفعتين، الرفعة الأولى والرفعة الأخيرة يعني للشرح فقط. تقدر أنت تربط هنا خط ثالث أو رابع يعني حسب طلبك. نوصل إذا أردنا نربط جوزات إضافية نوصل من هنا نشمبرها مع هذه وندخلها إلى نفس هذا هنا، ومن أيضا من هذه الثانية إلى الرابعة، يعني توصيل يكون هنا توصيل إلى الجوزات. وعندنا هذا السلك هذا راح يكون هو خط التغذية، هذا راح يكون خط التغذية. الخطوط هذه تطلع منا عندنا هذا خط، هذا نوصله بالرفعة، هذا اللي يخرج هذا يعني كل خط يروح لرفعة واحدة، هذا خط يروح للرفعة أي رفعة مثل الأولى، هذا الخط الرفعة الثانية والثالثة والرابعة وهكذا. عندنا هاي الجوزة هي جوزة الخروج، هذه للحمل، وهاي راح تكون أكثر من 60 أمبير. أو إذا كان عندك سبلتين وكل سبلت بوحدة جوزته راح نخلي جوزة أيضا نشرك هذا منها نشمبره إلى الجوزة الثانية ونخرج منها هذه تروح لسبلت والثانية تروح للسبلت الثاني، هذا خروج يروح للسبلت، هذا الخروج إلى الجهاز الحماية وثم إلى السبلت. قلنا هاي إذا نريد نربط سبلت واحد. إذا عندنا سبالة اثنين نريد نربطها فنربط إننا نشرك أيضا نشمبر من هاي هذا خروج من الخروج من الرافع راح يجينا لهاي جوزة الحمل، راح نشمبره مع جوزة الثانية أيضا منا الجوزة الثانية، والسلك الثاني اللي يخرج من الجوزة نفس هذا يروح لجهاز الحماية ثم للسبلت، والجوزة الثانية أيضا تروح لجهاز الحماية للسبلت الثاني، حتى كل سبلت أو مكيف راح تكون جوزته بحدها معزول عن السبلت الثاني في حال التطفية والتشغيل. عندنا قلنا هذه قيمة الجوزات ذني لازم أكثر من 60 أمبير، لأن هذا راح يشغل عليها سبالة اثنين، أو إذا كان سبلت واحد يعني 32 أمبير تقدر تختبر كل خط إلى 32. بس إذا نربط سبالة اثنين أو مكيفات اثنين على الخط الواحد، يعني قصدي يعني على الرافع، راح نكون ذني أكثر من 60 أمبير حتى يتحمل الحمل اللي راح يكون عليه. عندنا قلنا هذا الخروج، هذا التغذية، هذا راح يكون تغذية وهنا، وهذا عندنا الخروج المن راح يوصله، هذا نوصله إلى الرفعة إلى عندنا هاي الرفعة الأولى، هاي الرفعة الأخيرة، عندنا هاي الثانية وهاي الثالثة، هاي الثالثة وهاي الرابعة. احنا هسه راح نربط الأولى والأخيرة للشرح فقط. أنت تقدر تربط هاي، نربط أحد الأسلاك هذه الجوزة، أحد هاي الجوزات نربطها بالأولى، والجوزة الثانية نربطها إذا كانت هنا الثانية بالثانية، وعندنا الجوزة الثالثة إذا كانت عندنا جوزة ثالثة نربطها للخط الثالث، والجوزة الرابعة نربطها إلى الخط الرابع مباشرة. وعندنا الربط هذا السيطرة راح تكون عندنا، سيطرة الجوزات راح تكون هنا يمنا، تخلي لها يعني مكان، ثبت لها مكان قرب الماكينة قرب الرافع، أو تقدر نخليها في أحد الزوايا هنا ونخلي لها فتحة نفتح لها هذا راح تكون هنا، يعني بهذا هنا راح تثبت على هذا الخارجي وتكون خارجية للتشغيل والتطفية خارجية، أو يعني نخلي لها بورد بحدها، يعني لا بحدها يعني جنبا إلى جنب مع رافع الفولتية. هذا أنت مخير بالترتيب والوضع مالتها. هسه أنا راح أوصل ذن الخطوط اللي تخرجن عندنا من الجوزات للحمل، عفوا للرفع، هاي للرفعة الأولى وهاي للرفعة الثانية وهكذا. أنا أسعد رفعتين، هاي الأولى وهاي الأخيرة، وأنت تقدر تربط جوزات أيضا الثانية والثالثة، هاي مخير أنت بها على يعني قد الرفعات اللي ترفعها. هسه راح أربط لكم هذا وأرجع لكم. هسه احنا طبعا السلكتر فاصلينه، الاسلاك الرفعات ماخذينه من السلكتر ما بي ربط، يعني ما رابطين له، ما موصلين الكهرباء. نعتبر هسه الكهرباء الموصل هو هذا السلك للجوزات. هسه احنا قلنا هذا نتركه، هذا هسه ربطنا الاسلاك، هاي الربط هذا هم يعني هذا التوصيله هم نتركه نفصله، هذا نوخره. احنا ناخذ فقط الربط، هذا يعتبر هذا السلك الموصل للجوزات، هو الرئيسي المغذي، وعندنا ذني خروج من الجوزات الى الرفعات، الى الرفعه الاولى والرفعه الثانيه،
والرفعه الثالثه والرابعه وهكذا. هسه احنا قلنا راح نربط رفعتين، هاي الاولى والاخيره، اول رفعه واخير رفعه، وانت تقدر تخلي الثانيه والثالثه هنا وكذا، تخلي بعدين تفاصيل انت بكيفك. هسه احنا قلنا ربطنا الكهرباء وراح نوصلها. عندنا هذا البارد المشترك اللي هو بارد المحول الرافع، راح يكون مشترك هنا، هو يعني نغذي من عنده وناخذ من عنده للحمل ايضا، نفس يتوصل معه ويروح للحمل، سواء من هذا منا نوصله او من الطرف هناك من يم المحول الرافع العفو. هسه احنا التوصيل هذه وصل الكهرباء عندنا تشتغل، راح نوصل ونشوف شغل هذا. هسه عندنا هاي شغلنا. هسه عندنا هاي الرفعه الاولى، هاي هسه اشتغلت عندنا، الرافع اشتغل، هاي الرفعه الاولى. في حال اريد الشغل الثانيه او الثالثه او الرابعه، انا شو اسوي؟ ما راح اشغل قبل، لازم شو اسوي؟ اطفي. هاي ملاحظه مهمه، اطفي هذا اطفي الجوزه ثم اشغل الجوزه الثانيه. هسه الجوزه هاي الرفعه الاخيره، اللي هاي هسه اشتغلت هاي الرفعه الاخيره. عندنا هاي الرفعه الاولى وهاي الرفعه الاخيره. قلنا اللف راح يكون يلف مضبوط وبالرصاص بالكاويه، تقدر تثبته بالكاويه حتى لا تكون هناك رخاوه وحماوه بالاسلاك، حتى يكون ربط يعني قوي ويتحمل الحمل. هسه عندنا قلنا هاي الرفعه الاولى، هاي شغلناها، وهذا راح نقيسها برافع العفو بالجهاز الفولتي. هاي هسه عندنا هذا هنا هو الخروج، هذا يروح وين؟ يروح للجهاز الحمايه ثم الى السبلت. قلنا اذا سبلت واحد، اذا سبلتين ناخذ جوزه ثانيه ونشمبر لها منها، وناخذ الخروج نفس هذا الخروج يروح للسبلت الثاني ايضا الى جهاز الحمايه ثم السبلت. ما يصير لازم نربط جهاز حمايه مع الرافع، لان الرافع يعطينا كهرباء عاليه احيانا تحرق لنا الاجهزه. هسه شوف هذه، هسه الرفعه الاولى ايش قد اعطتنا؟ هذا عندنا الرفعه الاولى 250 عندنا الرفعه الاولى 250. هاي لان عندنا هسه هاي هنا عندنا الفولتيه التيار الرئيسي هذا المغذي، هاي عندنا 220 هذا 220 تيار المغذي. هذا شفنا عندنا هاي 220. وعندنا هذا هاي هسه هذا هنا عندنا ربطنا الرفعه الاولى، هاي الرفعه الاولى نعتبر هذا خارج الحمل. هاي الرفعه الاولى عندنا 250 يعني 30 فولت، يعني هاي الرفعه الاولى اعطتنا 30 فولت. اذا ردنا نحول للرفعه الثانيه نطفي الرفعه الاولى ونعيد الرفعه الثانيه، واللي راح يعطينا ايضا هذا ايضا هسه هذا الحمل خط الحمل، هذا شفنا اعطينا 300. هسه نعيده، هاي هنا 300 يعطينا 300 اكثر من 300، بس لان العداد قلنا 300 يعني حدود العداد هو 300، بس هو راح يعطينا اكثر من 300. يعني هو الناتج مال الرافع هو 100 فولت، 100 او 110، يعني يتراوح من 110 الى 120 ايضا، 120 فولت زياده، يعني تعطينا الرافع الفولتيه. هذه هسه عندنا الرفعه الاخيره. اذا ردنا قلنا نحول لها رفعه اخرى مثل الرفعه الاولى الثانيه الثالثه، لازم نطفي الجوزه هاي عندنا جوزه الحمل اللي هي تقدر تفصل من عندها الحمل. هذا انا هسه ماكو عندنا شوف، لان فاصلين جوزه الحمل. اذا ردنا نشغل هذه جوزه الحمل هنا عندنا، هاي جوزه الحمل اعطتنا هذا 300. هسه هاي الرفعه الاخيره نتحكم بها. قلنا نقدر نسوي ذني بورد، وبرضو نربط بذني، ونقدر نجيب مقياس للفولتيه، نخلي واحد على المدخل، على المدخل راح ياخذ حار وبارد على هذا المدخل، هذا يعطيك الفولتيه الداخله. وعلى الخروج ايضا من الحار والبارد يعطيك الفولتيه الخارجه، هاي تقدر تربط. هذا هنا نربط الفولتيه الخارجه على هذا، على الخروج
مع البارد، والثاني الدخول على هذه هنا على التغذية وأيضا مع البارد راح نشركه، راح يعطينا قراءة الدخول للفولتية وقراءة الفولتية الخارجة. أنا يعطينا هاي هم مخير أنت ربطها سواء مع الجوازات أو مع السلكتر، أيضا مع الدخول نربط مع الدخول نربط فولتية الخروج مع الخروج، كذلك مع الكارت. مع الكارت هذه من نوصل للكارت ونربط إن شاء الله، حصلنا على الكارت راح نربط كارت، وراح أيضا مكان الفولتمتر أيضا مكانه بالتحديد وين راح نحدده لهنا. وخلص هسه درسنا إن شاء الله، وإن شاء الله دروس قادمة راح تكون بلكي أحسن من هذه دروسنا، أوضح وبمعلومات أكثر إن شاء الله بالقادم إن شاء الله. شكرا جزيلا.